الخير كنت ناوي اجيب هاي السيارة، بس طلعت على الصرفية لقيتها بتصرف كثير، يعني اكثر من الفيتك بتصرف. شوف كم، 8 كيلو للتر. لا لا يا عمي، لا لا، الله يرضى عليك، ما بتناسبنا. شوف هاي كيف صرفيتها منيحة، هاي بتمشي 9 كيلو، بتضل احسن من الفيتك. خلص okay، توكلنا على الله.